مرحبا، اهلا وسهلا. تخيلوا تبقوا ماشيين في مدينة أوروبية وتلاقوا مكان شبه ثقافتنا جدا، معلق كف وعنده إبريق الشاي بتاع زمان النحاس ده، وعنده كمان الكنكة القديمة بتاعت تيتا دي لو تفتكروها، كنت بحب القهوة فيها قوي. ولما الفضول خدني لقيته مكان بيعمل قهوة تركي على الرمل، وكان عمه تركي جميل اللي بيعمل القهوة على أصولها. ومناسبة القهوة التركي حطيت لكم لينك حلقة القهوة التركي بكل تكاتها وأسرارها في الكومنت لو حبيتوا تشوفوها. المفاجأة بقى إن المكان مش في تركيا خالص، بس التجربة كانت فعلا تستاهل. في الفيديو ده هتشوفوا معانا التجربة للآخر وهتكتشفوا المفاجأة اللي هنقولكوا عليها في آخر الفيديو. المفاجأة بقى إن القهوة على الرمل طعمها مختلف تماما عن القهوة التركي لو بتعملها بطريقة تقليدية على النار. ما اقدرش اقول احلى او اوحش، بحس الموضوع ده اذواق، بس لو انت زي حالاتي بتحب طعم قهوة قوي وواضح في نفس الوقت احساس كده انها خفيفة، فاقولك ان القهوة دي هتعجبك جدا، وحقيقي التجربة طلعت تستاهل. لو حبيتوا الفكرة وحابين نصور لكم طرق قهوة مختلفة من أماكن مختلفة اكتبوا لنا في الكومنت، وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان تساعدونا نوصل لكل كيفة القهوة.